Coucou البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. Alors فيديو تاع اليوم بديته لكم مباشرة من فطور الصباح. صورت لكم هكا واش يقدم هذا l'hôtel في الصباح باش تدو idée. وهذه هي الماكلة اللي تكون متوفرة كل يوم. Donc بديت لكم من عندهم les céréales، عندهم كاع انواع les céréales، même العباد اللي ياكلوا healthy ولا اللي دايرين diet ولا. كاين غرانولا معناتها مخدومة بالشوفان، مكسرات et tout. عندهم الحلوة الترك هنا حاطينها، هنا الحليب تاع ال céréales، هنايا التمر، ومن داك ثاني يحطوا فاكهة صباح ربي. هذايا yaourt nature، دايرين غير ال nature، يعني اللي حاب يزيد له السكر ولا العسل ولا هو حر. وهذاك le côté تاع قهوة والحليب و les tisanes مع الصباح. وهنايا اللي يحبوا ياكلوا salé مع الصباح دايرين pâté، هذاك يشبه ال pâté volaille. وهنا les fromages صراحة بنان، ماشي par exemple هذاك اللي يجي يبان صابون ولا، non، بنان فيهم le goût بزاف بزاف بنان. وهنا côté تاع المعجون، معجون وكامل والزبده وفروماج. وهنايا كاين ال côté اللي يطيب فيه les crêpes، donc هادو ما يجوك شغل هكا mini crêpes، يطيبهم voilà بالوقت. وحاطين هنايا les toppings، زعما واش تحبي ديري. عرفتي اللي ما عجبتنيش que ماشي دايرين شوكولا، دايرين غير هادوما ال sirop، هادوما اللي يجو soit fraise soit orange soit تحطوا السكر. وهنايا les tartines، donc اللي حاب ياكل الصباح خبز وزبده ومعجون حاطين هنا، يعني انت تحمر لروحك الخبز وتديه. ومنا عندنا le côté تاع العباد اللي يحبوا ياكلوا salé مع الصباح. وصدقوني كاين عباد ياكلوا اللوبيا ولا العدس مع الصباح. Bon، يعني كل واحد وثقافته، كل واحد وش موالف ياكل. Voilà، حاطين تما. وهنايا le côté تاع الكرواسون هكا petit pain، donc à chaque fois واش يحطوا pain suisse. المهم هادوما اللي يتعاودوا يعني à chaque fois. وهنايا le côté اللي طيب فيه البيض مقلي، donc البيض مغلي ما كانش، دايرين غير بيض مقلي. Voilà، donc هذا هو فطور الصباح اللي يتعاود كل يوم، كل يوم تلقاو هكا، يعني ما كاينش زعما تنوع تاع par exemple اليوم يديروا زعما خفاف كيما ما يقولوا بامبلوني. المهم ما كاينش زعما بيض مغلي، ما كاينش هذا التنوع، فهمتوا؟ يعني هذا هو pour tous les jours. وهنا يا اختي تاكل salé مع الصباح. انا من داك كنت ندق معاه كيما هذوك sausages، هذوك شغل مرقاز، هو مش مرقاز، سجق normalement. المهم بزاف بزاف بنين، طايب très très bien، في le goût هايل. وعندهم تاني bien sûr les jus، عندكم jus de fraise و jus de citron و d'orange normalement مع الصباح. Voilà، تدي كيما تحب. يعني انا وحده مع الصباح نحب ناكل عفسه sucrée هكا، حليب، الحليب والقهوة ديك لازم مع الصباح، ومعها عفسه bien sûr حلوة. Après الا زعما خديت وقتي هكا في الفطور وكليت بلا عقل وطلعت لي bien الماكلة وكامل، plutôt هبطت لي bien الماكلة، نقدر ناكل موراها ال salé. تما وين دقت يعني كليت هادوك les fromages وال pâté وكامل. Mais sinon هكا زعما غير نوض ناكل ال salé مازال ما لحقتش لهذيك المرحلة. Mais صراحة remarquيت que كي تاكلوا ال salé مع الصباح وتاكلوا عفايس هكا شغل صحية وكامل كيما البيض شغل بروتينات، فهمتوا، حتشبعوا، يعني تحسوا بالشبع لمدة طويلة من الصباح، ماشي كيما كي تاكلوا sucré تمتم تعاودوا زعما 10 ولا تعاودوا تجوعوا. بالعكس كي تاكلوا ال salé non يشد لكم. Alors نحكي لكم شوية على ال programme تاع داك النهار واش كان عندنا. Donc كانت عندنا la journée صباح libre، après العشية على 3 تاع العشية كانت عندنا une sortie للسوس، donc كانوا حيدونا ال bateau pirate والسوق العربي. Bon، حنايا رحنا معاهم mais ما رحناش لل bateau pirate parce que درنا شحال من خطره وكنا حابين نستغلوا beaucoup plus السوق العربي، donc رحنا معاهم. Mais هما الوقت اللي راحوا ال bateau pirate حنا كنا في السوق العربي. Après تفاهمنا على وقت نتلاقاو فيه ونعاودو ونولو معاهم. تما هنايا نضنا مع الصباح، شربنا قهوة تاع الصباح، فطرنا، ومن بعد تيك رحنا للبحر. كنا حابين نروحوا للبحر parce que البحر تاعهم بزاف بزاف شباب يعجبنا. Voilà، هنا صورت لكم شوية هنايا الطريق باش تروحوا للبحر، donc لازم تجوزوا على هادوما les deux piscines. Donc هذه صغيرة خلينا منها، هديه تاع دراري صغار. Après عندنا هديه الكبيرة كامل، وصح كبيرة، ما تشوفوهاش، ما باليش في الفيديو تاعنا يتبان كبيرة صراحة. جاية كبيرة هكا large، وفيها bien sûr côté يعني تبدا مش غامقه بزاف وتبدا تغمق. هنا كنا مع صباح، كانوا عباد مازال ما دخلوش يعوموا فيها بزاف، كانوا الناس مازال ما هبطوش. وهنايا la piscine deuxième، donc كانوا حاطين les transats. Les transats كاين partout، يعني تلقاو malgré que كان فيه الغاشي. يعني حنا رحنا période تاع اوت، كان فيه الغاشي. قلت لكم هذيك la piscine تاع les toboggans، وهنايا هاد الطريق اللي تروحوها باش تروحوا للبحر. وشتو شو يبان مورايا؟ تما على 11 يبداو يقدموا les snacks، donc يمدوا généralement، حنا la période اللي كنا فيها كانوا toujours يمدوا les frites والبيتزا، وعندكم العشيه تاني يمدوا les snacks، على 2 يمدوا les crêpes و les sorbets. Coucou البنات، alors هذه la chambre الاولى اللي عطوها لنا، وحنبدلو parce que ما عجبتناش la vue. نوري لكم هذه، نطلع على ال parking et tout. حنا ما كناش حابين هاك. هو ها هو البحر، وهذيك la piscine تاع اوتيل واحد اخر. احنا حبينا vue sur mer، donc رايحين نبدلو. Voilà ال outfit شنو لابسه. OK، ال baskets وهذا pantalon classique و اوبا هاد la tunique مع خمار beige، that's it. سخانة ما شنو تما. هذه salle de bain تاع chambre الاولى، وجايه هنايا ال sanitaire، نغلقها حاشيكم. عشان حتى نقرا ما فيهاش هذيك الريشه تاعها. That's a bad point. فيها الباب تتغلق، من بعد تخرجوا directement لل salle de bain. انا ما نديرش حرقوس، اختي دير وانا ما نديرش، و toujours نديرو عند هاد المراه. هاد المره حلفت عليه، قلت براس ما لا درت، قلت هاد المره حبيت نديرو. Donc نروحو حنا toujours عند هاد المراه. الحرقوس تاعها صراحه ما يدير حساسيه، ما يحرق، ما يخرج لكم الحب ما والو. Donc à chaque fois نديرو عندها، bon ندير عندها اختي، يعني ما دار لها والو. En plus يقعد لها، يقعد لكم حتى 3 semaines، يعني حتى تولوا تعوموا في la piscine، البحر، تدوشوا، ما يروح لكمش. Donc toujours نديرو عندها، وهاد المره تاني درت وكيف كيف شد لي. Après هنايا كنا شرينا شويه ماكله تاعهم تاع برا، ملاوي، شاباتي وهادوما، donc درت لكم فيديو وحدهم. موراها ولينا l'hôtel. Donc اللي سقساوني على l'hôtel واسمو ولا وين جاي ولا، donc حنايا رحنا l'hôtel Le Soleil Bella Vista اللي جاي في مونستير. C'est un hôtel تاع 4 étoiles. شوفوا l'hôtel، انا عندي ما نقول فيه، بزاف شباب، كبير، تريحوا فيه، يعني même العباد اللي ما يحبوش par exemple يروحوا les sorties ولا يخرجوا ولا، راح تريحوا فيه لداخل، شغل عندكم واش ديروا. Donc قلت لكم فيه deux piscines، la piscine الكبيرة هذيك وعندكم piscine صغيرة اللي فيها les toboggans لولادكم وكاع. عندكم تاني pied sur mer، donc قريبه لكم، تحبوا تعوموا في البحر ولا تهبطوا برك تمشوا تلقاو البحر. وهو ما عندي ما نقول فيه من جهة تاع l'animation، في الليل عندكم l'animation بزاف riche، و même في la journée l'équipe تاع l'animation شغل يجوا ليكم، كاين زومبا، كاين تحبوا تلعبوا volley، تلعبوا les flèches، كاين شغل بزاف programme vraiment chargé هكا شباب، فما تعيوش كامل وتحسوا روحكم بلي ريحتوا ورحتوا بدلتوا جو، شغل هكا فرحتوا على روحكم كما يقولوا هما. عندكم العفسة اللي انا شغل شتها ناقصه هي الماكله. الماكلة شويه، شغل انا رحت les hôtels واحد اخرين اللي كانوا في الماكلة plus على هذا، شغل بنان و qualité تكون خير. هذايا تاني فاش ما عجبنيش que ماشي دايرين par exemple les frites في الفطور والعشاء، non، دايرينها في les snacks، شغل سناك دايرين les frites والبيتزا، mais شغل كاين عباد ما تعجبهمش ماكلتهم ولا ياكلوا غير les frites، فهمتوا؟ شغل يعمروا كرشهم ب les frites، alors que هادو ما يديروهمش. Mais bon، من داك يديروا ماكله بزاف بنينه ومن داك تكون ناقصه شويه. وعفسه بلي يعاودوا بزاف المنيو تاعهم، شغل ما عندهمش بزاف بزاف تنوع. ايه، هو كاين point واحد اخر، انه ديروا في بالكم بلي راح ديروا شوية la chaîne في الماكله، soit la chaîne على جال الماكله، soit la chaîne تسنى par exemple الفراشط، المغارف، الكيسان par exemple تاع الغازوز وال jus. هذه ثاني عفسه اللي ما عجبتنيش parce que كان بزاف الغاشي، يعني هما كانوا يسيو يلحقوا mais ما قدروش يلحقوا parce que كان بزاف غاشي. قلت لكم حنا رحنا période تاع اوت، donc كان غاشي كحل. Mais pour moi انا هو فيه بزاف جوانب ايجابية اللي راح تغطي على هاد العفسة تاع الماكله. Voilà، هذا ما كان غير من الجهة تاع الماكله، à part ça كلش شباب، كلش نقي. عندكم تاني les chambres، كاين des chambres اللي les climatiseurs تاعهم يمشي très bien، وكاين اللي غير في الليل يمشي، شغل كي تغلقوا كلش ما يكونش الدخول والخروج اللي تحسوا la chambre بردت وكاع. شوفوا البنات، حندير لكم room tour. Donc هذا نبدلوا لنا la chambre كيما قلت لكم. بسم الله. Déjà غير دخلوا يضربكم climatiseur. نبداو بال salle de bain. Hello. Donc هاد salle de bain فيها la baignoire، ماشي كيما l'autre. دوك نحط لكم la vidéo تاع الاخرى كيفاش جايه. وهنا عندكم تحطوا سرابت، وهذه بزاف بزاف هكا. وهنايا كاين sanitaire حاشاكم. Voilà، كاين papier، كاين كلش. وهنايا bien sûr هادو البلاكار وين تحطوا دوزانكم. كاين فوق تاني هكا كوفرتات وكاع. Voilà، this is me again. هذا وين جينا من الخرج، يعني راني ميته بلايا. Voilà، هنا عندنا هادوما mini frigidaire يحط لكم فيهم الماء، وهنا زوج كيسان، وهنايا هكا تحطوا فيهم هكا عفايس صغار، par exemple اي عفسه صغيره، يعني la poubelle. وهنا عندكم le lit. Bon، هذه زعما chambre triple. Bon، هي انا وبانت لنا باللي كي chambre double وزايدين لكم un lit، parce que اصلا يعني ماشي بزاف كبيره. راكم تشوفوا باللي هنايا اصلا هذاك ما يبانش، فهمتوا؟ فمنقصين، plutôt زايدين برك un lit. وهنا عندكم وين تحطوا هذه كبيره، تحطوا دوزانكم. هنا كاين هدايا تقعدوا فيه. This is me again. وهنا كاين تلفزيون. لا، صافي، اللي قلقتني que les prises كاين غير هنا، يعني ما كاش في ال côté تاع les lits، ما كاش la prise. دوكا نوري لكم العفسة الشابة كامل في هذا البيت واللي على جالها بدلنا اصلا كاع la chambre. Donc نخرجوا على الاطلاله والمنظر يهبل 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 يهبل. هذا على جالو بدلنا la chambre، على جال هذا المنظر. Donc هنا انا حاكمين la piscine كما تشوفوا، هذه la piscine الكبيره، parce que كاين une deuxième piscine اللي هذيك اللي كتشوفوا فيها تاع les toboggans، وكاين هاد la piscine الكبيره. Donc هنايا حاكمه كلش، حاكمه la piscine وحاكمه البحر من هي. déjà مازال كاين ناس يعوموا، شهاوني. وهنا هاوليك الباب تاع البحر باش تروحوا للبحر. Donc voilà، la vue تهبل تهبل تهبل. انا في deuxième étage، troisième étage، ما باليش، الا كي تحسبوا rez-de-chaussée تلحقوا troisième étage. Voilà. على بالكم هبلت عليه، هبلت على المنظر، يهبل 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 يهبل. وين واحد النسمه شغل ماهيش سخانه اليوم بزاف. I'm in love vraiment. Donc هنايا عندكم هذه طابله وزوج كراسه، وعندكم هذا الخيط وين تنشروا حوايجكم كي تدخلوا. Voilà. وهكا نكون لحقنا la fin تاع la vidéo. الى عندكم des questions ولا خلوهم لي لتحت ون répondi لكم عليهم كامل. وما تنساوش تخلوا لي j'aime، commentaire. اللي ماهيش abonnée t'abonner، واللي ماهيش معايا في انستغرام وتيك توك تجي دوك نخليه لكم هنا. ونقول لكم تلقاو فيديوهات واحده اخرى ان شاء الله.